هذه عمان للمفاخر درة وبها الفؤاد متيم والهان تاريخها المزدان فيه بسالة وأصالة وفصاحة وبيان أسطورة الأمجاد تظهر ما جرى حيث الملاحم كلها برهان عمان أنت حضارة ومنارة سلم وأمن في الإخاء عنوان أنت السلام وقد رسمت صفاته وجهاته فتبارك البنيان فيك التقدم ظاهر بل شاهد في وصفه قد يعجز الإنسان قابوس قائده وملهم فكره قاد المسيرة خلفه الفرسان نجل السلاطين الكمات وإنهم أثروا عمان صنيعهم إحسان شهدت لهم هذه القلاع وإنها رمز البطولة والتراث يصان قد سار قابوس على نهج الأولى وتوحدت في فكره الأوطان فكر تدفق حنكة ورجاحة أسلوبه الإقدام والإتقان ومؤسسا بلدا حديثا مبهرا فيه الأصالة والبناء كيان فإذا بأرض المجد تزخر بالعطاء وقد استقرت في السماء عمان قابوس رمز للقيادة فارس فوق الرؤوس وتشهد الأعيان هذا حكيم العصر في أفعاله ولقوله صدق كذاك وشان يحيا فريدا مبدعا في سمته في صمته الإحكام والإمعان من نهضة السبعين رسخ مبدأ أن الحوار لحكمه عنوان فخطى بها متمهلا في سعيه وتجاوبت لمرامه الأزمان قابوس سلطان أصيل نبته متفرد ما مثله ربان الشعب يهتف باسمه في عيده هذا ولاء صاغه الوجدان والعيد أشرق في البلاد جميعها فتناغمت في حبه الألحان عيد له الأوطان تهفو كلها وعمان في أعيادها تزدان ست تلتها أربعون قلادة عم البناء وشيد العمران أهلا بكم قابوس وسط عرينكم ورجالك الأبطال والشجعان قواتكم بعتادها ورجالها أرواحها تفدي كذا الأبدان فهم السلام إذا تأمن سيرنا وهم على أعدائنا بركان قواتنا أرجو السماحة إنني في خاصة القوات لي تبيان فالمدح فيهم قد تملك هاجسي والحبر يكتب ما روته لسان فهم الصواعق والشدائد كلهم صب حديد شاهد وعيان أسد إذا زأرت يهاب زئيرها شهب النوازل إن بدا ميدان لهم الشجاعة والجراءة والدهى يجري دما كي تعتلى الأركان أما إذا حمي الوطيس فإنهم نعم الأشاوس ردهم طوفان وكذا النسور تطير في أجوائنا وجحافل تسري بها الركبان في بحرنا فرقاطة نمضي بها ما إن جرى في سمعنا الإعلان والريف جيش جنده لفدائكم مثل الكواسر في الوغى شجعان حرسا وجيشا شرطة وشعارهم الله والأوطان والسلطان لو تنتخي ضلكوت تأتي مسندم تطوي الخطى في حزمها النيران هذه عمان تآلفت أبناؤها قد سادها أمن وعم أمانه